بداخلي غضب. جوزي بيضربني وكل مرة بيضرب المرة دي أنا ضربته. بحثت في الحكم في الإسلام حرم ضرب الزوجة لزوجها حتى لو دفاع عن النفس، بس أحل ضرب الزوج لزوجته حتى بدون أسباب. أريد جوابا يخليني أهدأ. أولا الشرع الشريف لم يحلل الصور اللي احنا بنشوفها من ضرب الرجالة للستات. دي جريمة. لما واحد يزق مراته ولا يضربها بالبنية ولا يضربها بإيده مفتوحة ولا مقفولة ولا أي حاجة فيها إيلام وإهانة، الشريعة لم تحلل ده. ومسألة ضرب النساء دي مسألة طويلة محتاجة مني بتاع نص ساعة كلام. اتكلمنا فيها في حلقة في حائر، في برنامج حائر 2018، ممكن ترجعوا ليها. لكن أنا هقول لك على حاجة في مسألة الضرب دي. أولا لما ربنا قال في القرآن واللاتي تخافون نشوزهن، الست الناشز هي الست اللي بتعمل حاجات ما وردتش قبل كده. النشوز هو الخروج عن الطبيعي، مش اللي بتتعصب زي ما الرجاله بتتعصب وكل الستات بتتعصب وكل الرجاله بتتعصب، مش اللي ساعات بتبقى مبوزه زي الستات كلها والرجاله كلها لما الواحد بيتضايق وشه بيتغير، مش اللي هي ترد رد مش لذيذ زي ما الستات كلها والرجاله. دي الحياه الطبيعيه اللي فيها منغصات بشريه جايه من نقص البشر. النشوز ده حاجه تانية خالص، ليها علاقه بست لا تطاق عشرتها، خرجت عن المألوف والطبيعي. والتي تخافون نشوزهن فعظوهن. الموعظة هو التذكير بحب. واهجروهن في المضاجع، ادي ظهرك لمراتك في السرير واضربوهن. طب الموعظة دي أفضل أعظ فيها قد إيه؟ خدوها العلماء من حديث النبي عليه الصلاة والسلام، وإن كان الحديث ضعيف لكن خدوا منه المعنى. قال علموا أولادكم الصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10. فقال لك الموعظة والنصيحة تقعد 3 سنين. طب في إنسان سوي في الدنيا لما مراته بتضايقه بيقعد يتكلم في موضوع 3 سنين واحدة واحدة وبالمحبة شوف الشريعة بتقول إيه. خد بالك الشريعة نزلت لبشر، الست جزء من ممتلكات الرجل، ممتلكاته، بيته، عفش بيته، الجمل بتاعه لما بيموت، ومراته جزء من الميراث بيورثها حد من عيلته. ربنا بيقول يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. كان بيورث الست، ياخدها حتة من الميراث الراجل اللي مات. وكانوا بيضربوهم وبيبهدلوهم وبيحبسوهم موتوهم وبيوئدوا البنات. فجات الشريعة قامت بعدت ده كله. فاللي يوعظ زي ما ربنا قال، ولا احنا واخدين الضرب بس؟ وبعدين ربنا بيقول فعظوهن واهجروهن في المضاجع. مفيش راجل مد ايديه على مراته وصل لمد الايد ومشي على كلام ربنا. لا، احنا ما بنوعظش وما بنهجرش، ما بديش ظهري واقول انا متضايق لفتره كبيره. محدش للاسف الشديد بيخضع الراجل لعصبيته وشدته وقوته ويمد ايده على طول. لا شك، علشان اكون امين مع نفسي، ان في ستات بتعمل تصرفات مش كويسه، وفي ستات بتشتم، وفي ستات بتزعق وبتصرخ وبتكسر وممكن تمد ايديها. دي معصيه ومعصيه كبيره، وسيدنا النبي قال يكفرن العشير. لكن بعيدا، عشان النهارده دلوقتي الكلام للرجاله مش للستات، انت ربنا مديك القوه دي ومديك العقل ده علشان تحمي. وحتى العلماء لما اتكلموا عن الرجال قوامون على النساء قالوا يحميها من اذى الدنيا ومن اذاه. يحميها من كل اذى، حتى من اذاه هو، حتى من ثوراته هو وغضبه، ما يمسهاش ده. وده شيء بيحتاج صلاح وبيحتاج قلب شايف ربنا ومطلع على ربنا سبحانه وتعالى. فاقفي مع جوزك واقفه وقولي له انا مش عايزك تمد ايدك عليا تاني، واطلبي ان حد يتدخل من اهله، ولو اهله مش هيسدوا يبقى من اهلك، فبعثوا حكما من اهله وحكما من اهلها. ده يبقى اهله عشان ما تفضحوش عند اهلك. وشوفي لو عنده كبير في اهله، لو ما عندوش كبير في اهله دخلي اهلك، واحميه من ذنب ضربك وبهدلتك. احمي جوزك من ذنب ضربك بانك تعملي وقفه بالرحمه وبالوضوح، بس حافظوا على بعض، حافظوا على بعض، ارجوكي حافظوا على بعض.